عليكم، اهلا وسهلا بكم. كل ما يشاهد الفيديو ان شاء الله يلقاه بصحه جيده واموره على خير وبخير يا رب. اليوم عندنا ان شاء الله غنصاوبوا الزيتون المحمض اللي كيكون صايبينه ديال الدار، ماشي زعما اللي كيتشرى، اللي كيصايبوه بالطريقه البلديه العيالات ديال زمان القدام. بسم الله غنبداو. عندي خلاص الحامض البلدي، يمكن لك دير حتى الحامض الاخر ماشي مشكل. انا كيعجبني لوغو ديال البلدي حيت البلدي كيجي زويون فيه وكيصبر به بزاف. وعندي الزيتون ها نتوما تشوفوا عندي هكا مقسوم على جوج، ماشي اللي كيكون مشرط، كاين مشرط وكاين هذا راه كان عندي دقيته، ومني دقيته درتو في الماء، بقيت كنبدل عليه الماء يوميا باش حلا ليا. خاصك ضروري تبدل عليه الماء يوميا باش يحلى. وفاش غادي تجي ديريه تصايبيه ضروري ما ديرش الماء الروبيني، لان الماء الروبيني علاش كيكون فيه جافيل، كيكون فيه الدواء دغيا كيضيعو، يعني ما يكفلكش ما يبقاش مده شهر ويولي داك الزيتون كيولي مجلد. يعني خصك ديروا الماء المعدني، اي ماء معدني اللي عندك تشريه وكديرو يصبر لك حتى عامين حتى 3 سنين. المهم ما يكونش غير الماء الروبيني، لان الماء الروبيني ما تيخرجش. انا درتو بجميع الطرق، تصايب الزيتون بزاف الوالده ديالي وديما كنديرو، ورغم ذلك بالماء ديال الروبيني كيخسر لي. كنمشي عند ما كنلقاه زوين، كنقول لها علاش؟ كتقول لي حيت الماء الروبيني كيخسر الزيتون. كندير الماء المعدني ولا الماء شي حاسد شي بير. وسمحوا لي قويت عليكم بلا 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 بلا. صافي هما هادو المكونات اللي عندنا الحامض خلاص البلدي، الزيتون كما قلنا، وعندنا مزيودات حارين، وعندنا خيزو. هادو اختياريين، يمكن لك ديري يمكن لك تستغناي عليهم، يمكن لك دير حتى الخيار، يمكن لك دير داك الكرنيشو الصغيوار، اي حاجه كيجي فيه زويون وكيبقى فيه زوين. صافي عندنا حتى الملحه على حسب الزيتون. هي راه حتى هي الملحه بحال الحامض باش كتجعلو يصبر يعني مده طويله. المهم نكونوا نديرو شحال د المقادير ديك الساعه، شحال ديال القياس، شحال د المعالق. نبداو. اللي عندها الماكينه الكهربائيه تخدم بها، واللي ما عندهاش تخدم باليدويه، على حسب. اللي عنده شي حاجه تيخدم بها وصافي. والزيتون راه كلشي كيعرف يصاوبو، غير كل واحد والطريقه ديالو في الزيتون. صراحه تقال انا فين ماكل الزيتون ما كيعجبنيش بحال الزيتون ديال الوالده ديالي كتصايبو زوين وكيبقى لمده طويله. داكشي علاش كل واحد بغيت نشارك معكم الطريقه ديالنا حنايا. ما كلشي كيعرف الحمد لله يصاوب الزيتون، كل واحد طريقته زوينه وكل واحد الطريقه ديال بلادو. شي علاش بغيت نشاركها معكم. صافي كملت دابا التعصا ديال الحامض وخليت هاد الجوج هادو غنحتاجهم من بعد. دابا تشوفوا من بعد. وها الحامض الماء ديالو تبارك الله وصل على النبي، فيه الخير ديال الماء البنات، والله الحامض فيه الخير. هاد الحامض كان عندي 3 كيلو ديال الحامض اللي كان عندي. بسم الله. حيد الماكينه مخليه من هنا، هاد العصاره تحيد. هادو حتى هما ما كتضيعيش فيهم حيت مازال فيهم الماء. كدير لهم بحال هكا شويكه. بسم الله. اي ما تخدمي به خصك تخدمي بهذا الماء هذا المعدني، ما تخدميش بالماء سميتو بالروبيني. الا خدمتي بالماء الروبيني راه في الساعه غيخسر، ما يكملش معاك شهر. وها هو خسر لك الحامض، ها هو خسر لك الزيتون عفوا.
القشور ديال الحامض وهاد التفل ديال الحامض، هاد التخا ديالو هذا كتصاوب به شي معطر ولا شي كيجي زوين. واحد المعطر كدير الماء يغلي وكديروا فيه وكديروا معطر الطواليت سميتو كتغسل به الطواليت لا بابويات حاشاكم، راه زوين هاد الشيء هذا. دير به معطر تغسل به الطواليطات حاشاك، تغسل به لابابويات، كيجي واعر. صافي غنبداو دابا بسم الله. صافي هاد الزيتون هاد الماء هذا اللي كان عندي في الزيتون اللي هنا اللي كنت كنبدل به يوميا، كنصونجي به يوميا، هذاك غير الماء ديال الروبيني اللي غتبدل به يوميا، غير الماء ديال الروبيني راه فيه الساع كيحلى، ما كيتعطرش باش يحلى. يعني بلا ما تضيعي الماء المعدني غير ديال الروبيني كافيك، راه ما غاديش يضيع لك فيه الساع. ولكن ملي تبغى دير له الحامض ضروري الماء ديال المعدني باش ما يخسر لك، واخا يبقى مده طويله ما غاديش يخسر. ديك الساعه كتذوقوا الحبه في الصباح ملي تجيو تبدلوا عليه الماء ولا هذا، ولا بغيتو يحلى بسرعه كتبدل العشيه والصباح كتذوقي الحبه ديال الزيتون بانت لك حلوه، ديك الساعه كتخدمي دير له الحامض. بانت لك مازال مره بدل عاوتاني الماء، صونجي الماء 3 د المعالق، راه هو تايا يبغي الملحه. نديرو دابا الماء تيغبى الزيتون. غازيد شويه د الملحه من الفوق، ما تخافوش غادي تقولوا غيجي مالح بزاف دون الحاجه درتي الملحه، راه بحال هو هذاك كيجي حيت الماء كثير والحامض يلاه كيجيو هذاك في الملحه ديالو. صا كديري عليه هذا، بغيتي ديري بالطبقات بغيتي ديري هكا، انا كيعجبني ندير له غير هكا من الفوق، كيعجبنيش نديرو بالطبقات باش ملي كنجي نجبد بالمعلقه ما كنصيبش صعوبه فيه، كيعجبني هكا. دير عليه هكا الحامض. هاني دابا درت هادشي. وحاجه واحده بغيت نقولها لكم، ملي يوجد هاد الزيتون وتبغاو تجبدوا منه باش تستهلكوه بالمعلقه، ما تحشيوش يدكم فيه نهائيا، ما تقيسوا يدكم فيه، والمعلقه تكون نقيه باش يصبر معاك شحال ما بغيت. ودابا فاش غتزير عليه، المهم هاد السطل اللي غديري فيه ولا القرعه ولا اي حاجه ما يدخلوش الهواء، الا دخلوا الهواء كيدير داك بحال الغموليه وكيخسر، ما يدخلوش ريحه الهواء، يبقى هكاك يبقى زوين كينحامض كي كلشي. ملي لا دخلوا الهواء غيخسر لك هادشي، بحال اللي كيغمال من الفوق، من الداخل ما غيضيعش، غير من هنا بحال اللي كيغمال. هاد المزيودات غدير لهم غير بحال هكا، انا كنديرهم بحال هكا، واللي بغى يدير بالطريقه ديالو يدير. المهم انا كنسيب راحتي هكا، كل وحده كدير على الطريقه اللي بغات هي. صافي. وانا قلت لكم البنات نصيحه مني، منين يوجد هذا الزيتون وتبغاو تستهلكوه ما تحشيوش فيه يديكم، والمعلقه تكون نقيه. الا درتو فيه يديكم ونسيتي وقمتي وجبتي بيديك ولا المعلقه تكون ما نقياش، راه غيخسر فيه الساع. مازال المعلقه راه اي واحد غيجبد معلقه وغيديرها غتكون نقيه، ضروري غتكون نقيه. ولكن كاين شي بعد زعما عيالات ولا تنساو وتمشي تهز، انا مني وانا كننسى. يعني كاين شي عيالات اخرين كينساو، سبحان الله، حتى انا كننسى. يعني الا نسيتي وتهز بيدك راه كيخسر فيه الساع. هو ما خصوش يتقاس باليدين، بالمعلقه تكون نقيه وصافي. وبالصحه والراحه، تاكلوا ان شاء الله بالصحه والهنا، وان شاء الله بصحتكم. وسمحوا لنا يعني كنبينوا لكم الحاجه وما كتذوقوش منها. وشكرا لكم، وشاركوا في هذه القناه باش يبلغكم كل جديد. وشكرا لكل المشارك معنا في هذه القناه، شكرا ليه بزاف بزاف. وباي باي عليكم، تهلاو لي في راسكم. صافي هذا هو القشور اللي بقى لنا فاش صايبنا الزيتون، داك القشور ديال الحامض ها هو. من بعد طيبته غير طلع 2 غليات، يغلي 2 غليات تقلعوهم على النار مع البوطه. صافي نصفيوه دابا. بسم الله. طاحيه معليش. باش حتى حاجه ما تضيع
حاجه ما تلاح، واش نخدموا فيه. شي رشاشه بحال هكا. المهم كما بغات تكون عندكم رشاشه. انا اللي كان عندي فيها واحد البرودوي سالا، يعني كما بغات تكون رشاشه عندكم، يا شارينها خاويه يا ديال شي برودوي. دابا راه موجودين ديال البرودويات، ضروري كنشريو البرودويات فيهم. خواتي من البرودوي حتى في التعليق على حسب هذا الشيء هذا. ها شو شحال كيولي اللون ديالو كيولي صفر، اما ريحته رائعه. راكم عارفين البرودويات اللي كيكون فيهم الحامض ولا شي حاجه اللي كيكون فيها الحامض شحال كتكون الريحه ديالها روعه، يعني كتكون ريحتها زوينه. هذه ديرها بحال هكا، غتستعمليها في لابابو، في الدوش، في الطواليت. المهم تستعمليها زوينه، كتعطي واحد الريحه. فاش كتدخلي كترشيها في الطواليت حاشاكم، كتدخلي كتشمي ولا في شي دوش ولا كتشمي الريحه ديال الحامض، وهايل بحال دابا تعقم به، تمسح به لابابو كتبقى الريحه وكيعقم. صافي هذه الفكره ديالي البنات. شكرا لكم، تهلاو لي فراسكم، باي باي عليكم. ما تنساوش جيم شاركوا في هذه القناه. موح عليكم.